السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة تانية من قناة أكاونت فاي. معاكم محمد رضا. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن امتحان الكريدت كورس الخاص بالمعهد المصرفي وأجزاء برضو الخاصة بالاي يو سي. تمام. إن شاء الله النهاردة هيبقى فيديو تفصيلي هتكلم الدنيا بتمشي إزاي في الامتحانين دول ونذاكر إزاي والماتيريال وكل حاجة. إن شاء الله التفاصيل هنتكلم عليها دلوقتي. بسم الله. موضوع النهارده هنتكلم على كريدت كورس اي بي اي اسسمنت. تمام. ده اختبار القبول في المعهد المصرفي عشان اقدر اخد كريدت كورس اللي هناك. حلو. فانا بالنسبه لي الامتحان عباره عن ايه؟ مبدئيا انا اول حاجه بمتحن انجلش، بنظام سي اي بي تي تبع جامعه كامبريدج. ده عباره عن ايه؟ ده عباره عن جزء listening ممتاز، عباره عن ريكورد بسمعه اكتر من مره عادي خالص، وتحته ام سي كيوز. ده اول جزء، وده لازم نتدرب عليه في اكتر من امتحان لكامبريدج. طبعا متاحين ومتاح الماتيريال الخاصه بالجزء ده بالذات، اجابه الامتحان والامتحان نفسه. تمام. ده رقم واحد. رقم اتنين هيكون بالنسبه لي ده واحد. رقم اتنين بالنسبه لي هيكون هو جزء الجرامر، ام سي كيوز برضه. الجرامر بقى ازمنه اف كل حاجه. تمام. طبعا ده متاح برضه. نتكلم عن التوبكس بصفة عامة كده. رقم ثلاثة بالنسبة لي وهيكون هو الريدنج. طب ايه الريدنج ده؟ دي قطعة بتجيلي وعليها ام سي كيوز شبه قطعة الثانوي، ويسألني عنها، يقول لي الكلام ده صح ولا لا، طب دي الكلمة دي معناها ايه، طب هو كان يقصد ايه هنا. ده بصفة عامة كسامبل صغير لامتحان الانجليش. حلو قوي. هنقول بصيغة الام سي كيو. نكمل. طب الباقي عندي اي كيو. بيكون ايه بقى؟ بيكون نيوميريكال، مسائل لفظية. بيكون شورتس، رسوم بيانية. بيكون لوجيك. بيكون سيكونس. هنتكلم عن كل واحد كده زي ملخص سريع. النيوميريكال يجيب لي مسألة بتتكلم عن حد كان معاه فلوس وصرف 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 وخد ديسكاونت وبتاع. طب الريست قد ايه؟ طب المتوقع قد ايه؟ يتكلمني عن واحد ضعف عمر اخوه واخوه اكبر منه ب 20 سنة، فرح كده بيعملوا لك ويسألك عليه في الآخر. يبقى ده النيوميريكال، مسائل لفظية وعليها ام سي كيوز. طب الشورتس، الرسوم البيانية، عبارة عن ايه؟ رسم بياني يجيلي كده مثلا وخط طالع نازل كده، دي كلها بتديني ارقام ارقام ارقام، وهنا الوان، ونفس الكلام تحت هنا. طلع الجيفن منه وحل زي الفل. انا هدي مثال لكل حاجه دلوقتي. تمام. لوجيك يجيب لي اشكال، يقول لك الشكل التالي ايه. تمام. ده اللوجيك. سيكونس متتاليه 2 4 6 8. الرقم اللي بعده ايه؟ ده جزء الاي كيو كله. طبعا في حاجات شامله النوميريكال كلها، الافكار الموجوده، شورتس، لوجيك، سيكونس. هعرض لكم ده بعد ما نخلص الشرح الكلي للماتيريال زي الفل. ندخل على الامتحان اللي بعده. الامتحان اللي بعده وانا بحسه هو اتقل حاجه هناك الصراحه، عشان حقهم يبقى تقيل فعلا. امتحان الاكاونتنج والايكو
والبنك ده بيكون بقى ميكس ما بين basics and advanced quickly. زي يسألني عن الدورة المحاسبية الاكونت سايكل، يقول لي خطواتها ايه؟ طبعا صورة ام سي كيو، تمام. يسألني عن تفاصيل جوه البالانس شيت، يسألني عن الفرق بين يسألني يعني ايه الجروس مارجن حتة تكاليف، يسألني يعني ايه الجروس بروفيت، يسألني يعني ايه نت بروفيت، كل ده في صورة ام سي كيوز. يجيب لي كمان في جزء الاكونت، يجيب لي مثلا تيرل بالانس، ميزان مراجعة فاضي ومعايا داتا وعايزنا املاه، تمام. فاللي يلزمني كل هنا في جزء الاكونتنج بالذات اذكر كم نقطه كده مهمه، ان الاي بي اي المعهد المصرفي المصري في اكتر من توبك كده بيحبهم شويه، تمام. زي مثلا ايه؟ الفاينانشال اكاونتنج، الحسبه الماليه، الكوست اكاونتنج، حسب التكاليف، ايه كمان؟ الفورمز اوف انتيتيز، انواع المؤسسات، بحب دي قوي، واكتر من توبك كمان. كل ده دول بقى يطلع لك ايه؟ يطلع لك 50 حاجه. هنا يكلمني عن ديتيلز بتاع التكاليف قوي، هنا يكلمني عن ديتيلز القوائم الماليه قوي، هنا يكلمني على اشكال المؤسسات وازاي الدنيا بتمشي جواها، تمام. انا المهم بالنسبه لي الاكونت سايكل هنا اكون ممتاز فيها قوي، واكون بعرف اعمل خطواتها، اللي هو ايدنتيفيكيشن احدد الترانزاكشن اللي عندي، اعمل بوست للليدجر، اروح اللي بعد كده للتيرال بالانس، اعرف الادجستمنت ده قيود التسويه، كل ده اكون عارفه كويس قوي، تمام زي الفل. طبعا كل ده متاح في الماتيريال، انا بس بعمل لكم زي عرض عام ليها كده، زي الفل. ايه كمان؟ الحته بتاع البانكينج بيحب قوي السنترال بنك، البنك المركزي. مهامه بقى يا باشا بيعمل ايه؟ فاهمني؟ بيعشق بقى، بيموت فيها دي بقى، البنكينج فاينانشال ستيتمنت، القوائم الماليه للبنك. دي بكره بقى، دي بص عليها اسئله كتير قوي. القوائم الماليه للبنك دي مهمه قوي عشان بيختلف فيها الترمينولوجي والالفاظ قوي عن القوائم الماليه العاديه. حلو قوي. والحته بتاع الاقتصاد بيحب السبلاي والديماند والانفليشن، تمام. هيتبقى في الاخر ايه؟ امتحان المايكروسوفت. ده بيبقى بقى عباره عن ايه؟ عباره عن اكسل، باوربوينت، وورد، اكسل، باوربوينت، وورد. دول بقى ايه؟ في صيغه ام سي كيوز، كده كده الامتحان كله في ام سي كيوز. بيحب هنا حاجتين: الشورت كودز، الاختصارات، والايقونيك، شكل كل ايقونه بتقول ايه او معناها ايه، تمام زي الفل. كده احنا عملنا عرض عام للجزء بتاع امتحان الاي بي اي. طبعا هنتكلم عن امتحان الجمال بقى. ده عباره عن ايه؟ ده في الاغلب بيكون حوالي 100 سؤال، ميكس ما بين شويه حاجات: accounting and advanced accounting, math, quantitatives, data insights, verbal, critical thinking. رأيي الشخصي
الامتحان ده تعديه ازاي؟ الامتحان ده تعديه لما تذاكر لي فاينانشال اكاونتنج كويس قوي، تجيب لي القوائم الماليه تدرسها لي عنصر عنصر، تعمل لها انالايز، تعمل لها تحليل دقيق. تمام. طب بالنسبه للحته بتاع الادفانسد، هي خلاص بتاع الانالايز خلاص زي الفل. الاكاونتنج هنا بتبقى ميكس ما بين فاينانشال اكاونتنج وكوست. بحب التكاليف في الحته دي قوي، دي فيها اسئله كتير قوي. عندك بقى فيكسد كوست بقى وفايربل كوست بقى، وعيش يا معلم، وتراك للكوستنج وتتبع التكلفه، وده دايركت وده اندايركت. انت فاهمني؟ فكل ده بيسأل فيه في الجزء ده. ماس بيزكس جبر بقى، يعني تبقى جبر قوي، معادلات ايكويشن بتحلها مع بعض. الداتا انسايتس حاجات خاصه بالسفشن، اعرض لكم كل ده حاجه. فيربال قطع وعليها اسئله. كريتيكال ثينكينج بتختلف من شخص للتاني، يديك قطعه ويقول لك رايك فيها ايه. كل واحد ممكن يقول رايه باسلوب مختلف، يعني دي اعتماديه اكتر على الشخص. تمام. ده زي سمر صغير كده عن الامتحانين، عرضنا افكار متقاربه. ممكن الجزئين دول يبقوا متقاربين قوي للواحد المصرفي. تمام. حبيت اوضح لكم الدنيا شويه. تعالوا بقى ايه نعرض الماتيريال سوا. بالنسبه لجزء الماتيريال هنا، ده جزء خاص بالانجليش اي بي اي، الانجليش الخاص بالمعهد المصرفي. اول حاجه قواعد الانجليش، ده كل ما تحتاجه حرفيا لاجتياز المعهد المصرفي، من بقى ايه قواعد، ازمنه، حروف جر، كل حاجه حرفيا. تمام. ده رقم واحد. رقم اتنين، اهم افكار امتحان المعهد المصرفي، دي جمل اتكررت كتير جدا في الامتحان فضفناها في الملف ده. تالت حاجه معانا وهي الجرامر MCQs، دي جمل MCQs تدريبية اتكررت برضو بأفكارها ومعاها شرح لكل فكرة تحتها. ومعانا كمان ملف ده مهم جدا EBI English Grammar برضو، دي أساسيات مهمة قوي، ودي أسئلة اتكررت كتير قوي في امتحانات ال EBI. طبعا هي شاملة كل حاجة، السؤال وتحته أفكار شبهه، وبعد كده الفكرة الجديدة، واللي يلزمني ايه بقى يعني القاعدة النفسية اللي تلزمني، انت فاهمني. كل حاجة موجودة في الجزء ده. تمام. بعدها نخش على قطع القراءة الريدنج، قطعة بتجيلك بالأسلوب ده، أنا جايبها لك ومترجمها لك كمان، وجايب لك الأسئلة تحتها. دي أهم القطع اللي اتكررت في الامتحانات السابقة الخاصة بالمعهد المصرفي. معانا كمان أنا ضايف كده ريكوردين تجريبيين، تعود نفسك عليهم وإجاباتهم. أنت طبعا بتسمع الريكوردات، فده النص اللي جواها. تمام. بس أنت بيجيلك بس السؤال على هيئة MCQs كده، يسألك بقى وأنت ترد. تمام. بالإضافة كمان لامتحان CEBT اللي هنعمله بأجزاء التلاتة أو الأربعة، ونراجع إجاباتنا منه. كده أنا وضحت جزء الإنجليش بكل تفاصيله. نيجي بقى عند أهم جزء وهو امتحان ال IQ. ده بقى يشمل كل حاجة، هنا في أهم أفكار المعهد المصرفي، ايه الفكرة نفسها المسألة، بعد كده الفكرة نفسها، الفكرة عبارة عن ايه، بعدها القانون المستخدم، بعدها شرح خطوة بخطوة. تمام. دي اهم الافكار اللي اتكررت في جزء النيوميريكال. معانا الاناليتيكال ريزونينج اللي هو الشورتس، يعني مثلا عندي رسم بياني تحته الشرح بتاعه خطوة بخطوة، وانا حليت ازاي وطالب مني السؤال ازاي. تمام. بعدها جزء المتتاليات اللي احنا اتفقنا عليه، وجزء السيكونس اللي هو المتتاليات، والاخير اللوجيك. تمام. انا بدي نبذة صغيرة كده. نكمل الجزء اللي بعده. بالنسبة لي الجزء اللي بعده هو جزء الاكاونتنج. مثلا هنا انا شارح كل حاجة، عندك الفكرة الأساسية، الشرح نفسه، أهم أسئلة MCQs وحلها. تمام. وأكتر أفكار القراءات في المعهد المصرفي في جزء الأكاونت سايكل. بعدها نفس الفكرة برضو، تعريف النت لوس والنت انكم، ومين الأهم وإزاي بيظهر، وكل النوتس اللي عليه المهمة دي. تمام. والأسئلة اللي ممكن تجيلي وشرح تحتها، طبعا أكثر منطبق اللي شاملين كل ده. حلو. ممكن برضو نخش على الجزء اللي بعده. كنت كلمتكم عن الحتة بتاع البنك فاينانشال ستيتمنتس دي، وازاي كل حاجة بنعملها هناك، زي مثلا الكوميشن او مثلا الكريديتورز بتظهر فين. فالنقط دي بتتكرر اوي في امتحانات المعهد المصرفي، فدي برضو شوية نوتس موجودة نقدر نبقى نمر عليهم
تمام. ده خاص بجزء البانكينج. دي برضو بعض الافكار اللي اتكررت في الاقتصاد والبانكينج. حاجات خاصة بالجي دي بي ودخل الفرد والاجزاء دي معنى اصح. تمام. انا بعرض بعض من الماتيريال يعني. هنا جزء المايكروسوفت، ده جزء الشورت كودز والسؤال على الايكونيك زي ما اتفقنا. وفي جزء كمان بيسأل عنه برضو، ده الايكونز اللي قلتلكوا عليه، ودي اهم حاجة بنتسأل فيها هناك. تمام. كده انا عملت زي شرح مبسط كده للماتيريال او عن اهم الافكار اللي ممكن تجيلي. تمام. اتمنى بجد ان الفيديو يكون غطى كل الاجزاء الخاصة بامتحان الكريك كورس. ده شامل كل حاجة طبعا. الماتيريال مغطية أجزاء كبيرة قوي، هتخليك ما تدورش في مصادر تانية ويكون اعتمادك الكل عليها. أتمنى بجد الفيديو يكون عجبكم، متنساش تدعمنا باشتراك وكومنت حلو. كان معكم محمد رضا من أكاونت فاير.